الكونكتور وكيف فيني انا عايش هلا موجود بلبنان، مختلف برا بامريكا وبزياره بلبنان وبدي اسحب كاش من الامباور والت. بدي اسحب $18 كاش من عندي 218.46. بقول اسحب كاش، بقول $18 كونتينيو كاش بيك اب. بيعطيني كل الكونكتور اللي قراب مني هون، في سكرين سيل يحوي جنبنا هون. فراح اجي هلا انا كمان حنفوت لعنده على الكونكتور، راح يظهر الكيو ار كود وعملنا سكان. هلا حتروح $18 من عندي من الوالت لعند الكونكتور. وصلوا لهون حنعمل، صار في ابديت طبعا انترنت شوي. $19 وصلوا هون. هلا بتعطيني الكاش، وين الكاش؟ اوكي باللبناني، بياخذ باللبناني. هيدي $10. هيدي $10 وهلا عم يعطينا الباقي. ثانك يو. باللبناني باللبناني. وهيدا هيك بنكون فرجيناكم كيف يصير.